نابولي أكبر مدن جنوب إيطاليا، تحمل بين طياتها تاريخا عريقا ومعالم عظيمة، وتحوي الكثير من الكنوز التاريخية. السلام خوتي وخواتي، نتمنى تكونوا كاملين بخير. المهم في هذا الفيديو غنبعد لكم شوية المحتوى ديال الحريق، وان شاء الله غنساريكم في نابولي شي بلايص كاينين زوينين فيه الدروبه ديال مارادونا. المهم هذا هو الدرب اللي كنسكن فيه، هذا هو ال quartier. ان شاء الله غتشوفوا شي بلايص زوينين ان شاء الله نصورهم لكم في هذا الفيديو. يلا كملوا معنا الفيديو ان شاء الله. المهم خوتي، هذا هو ال centre ديال نابولي، وهذا هو التمثال ديال غاريبالدي. ها انتم ال centre. اليوم الصراحة الجو زوين، اليوم كاين الشميجة. هادي هي نابولي، هذا هو ال centre، شي شعبي. واحد الحاجة خوتي كتعجبني في نابولي، هنا ال centre نيت، هنا كترات بحال مشينا 04 حي مولاي رشيد، هنا شعبي يعني. هنا كاين البلاصة فيها الفراشات هنايا، الدنيا زوينة هنا ال centre. وكاين شي بلاصة أخرى كتحس راسك في المعارف، غتمشي stage واحد آخر. ها انتم الخوت، هذه هي المعارف ديال نابولي. يا هذا هو شي حاجة واعرة أحسن من ال centre، فيها تقريبا المهاجرين مازال هنايا قليل، كتلقى الحراقة هنايا. ها انتم الخوت، حنايا في نابولي، الدنيا عامرة شوية وخو السيمانة عامرة، ولكن حنا باغا نمشيو ديك البلاصة اللي بحال شكل كاينة في ميلانو، هي اللي باغا نمشيو لها ان شاء الله، نضربو فيها شي تصويره. ها انتم الخوت، البلاصة هي اللي قلت لكم كاينة بحالها، كاينة في دومو ميلانو، ها هي كاينة في نابولي. يا خوتي هي هادي. ها انتم خوتي، نساليوكم شوية. جاي الراس سولو، ديما كنبغي نتسركل كنجي الراس. شنو هو خوتي نديرو شي هنا وما نضربوش noir، نضربو ال noir. هاي احسن noir، ال noir في العالمية ديال الطاليان. المهم بعد ما ضربنا هاد ال noir، واخا الصراحة noir عندهم عودة، ان شاء الله نمشي نقلبو هاد الدروبة ديال مارادونا الله يرحمه. ها انتم خوتي، هاد الشارع زاهي اكثر من شارع الاستقلال اللي كان في اسطنبول، هذا زاهي هادي الصراحة. ولكن قبل ما نمشيو الدروبه ديال مارادونا، غنمشيو ان شاء الله نفوطو كاين واش كاين شي solde ولا لا، نمشيو نشوفو الاواخر ديال SHEIN. خوتي مرحبا بكم في Foot Locker، هي هادي SHEIN، راهي بلاصة ديال الكواش. ها هي هنايا Foot Locker. ها انتم خوتي، الاواخر ديال SHEIN. ها هي هادي شحال؟ ها هي 183. ها هي الغرابية ما عرفتش بقات الجميع، شي 183 شي والو ما كطيح، كاين version 2023. ها هي كور Air Max مع شو هاد 123. ها هي عاوتاني البيضاء. ها هي شاهد 183 باقي شادين الثمن ديالهم كاملين. هادي واصلين 200، واصلين 200. والآن مرحبا بكم دروبة ديال مارادونا. ها انتم كلشي هنا ما كاين نابولي، الناس كيبيعو بيلات ديال نابولي، كيسام مصور في مارادونا. ها هي. واه على زين زحام انا خوتي، والله حتى بزاف بزاف هنا. ها هو مارادونا. هاش هادي نابولي يا خوتي. ها انتم اخوتي بلاصة صارعينا، هما اللاعبين اللي داو العالم في البطولة. عرفت ماشي لاعبين قلال هما اللي داو البطولة. ها انتم اخوتي، ها هو مارادونا الاسطورة ديالنا اخوتي. واش كيجي هنا كيصور هنا، وهادوك اللاعبين اللي داو العالم في البطولة مارادونا. هنا اخوتي هنا مخلدين بزاف هنايا مارادونا، التصاور ديالو. Sorridi almeno. Sorridi almeno. Ti venderai una. ها شنو كلشي نابو، كلشي زرق هنايا. صورنا مع التمثال ديال مارادونا، نوريكم التمثال الاخر. ها هو التمثال، ها هو المهم عايش اخويا شي بلاصة اخرى نصور لكم فيها ديك المرة 10. غنخلي الفيديو ولا غنحبسو هنايا. كلشي زرق هنايا. عرفتوا علاش اخوتي في نابولي كتحس راسك كاع مغرب، تحس راسك هنا في كازا مشيني. ها انتم الرواج الزحام. انا في كازا وحق الله هنا تدور راسك كنمشي ما تشدك لا قنطرة لا والو. كيعجبوني بحال هاد المدن تكون شعبية كتمشيني كتغير كتولف فيهم دغيا. المهم خوت هذا هو الاخر ديال الفيديو، نتمنى يعجبكم ان شاء الله. هادشي خفيف ظريف ومسارينا كما شوية في نابولي، واخا هادشي راه ماشي هي نابولي، في بلايص اللي زوين احسن من هنايا، ولكن الوقت ما كاينش التليفون ما كيعاوننيش، فهمتيني دغيا كيديشارجا. ان شاء الله مرة اخرى ان شاء الله مدينة اخرى ولا نيت في نابولي. يلاه تهلاو.